السلام عليكم، معاكم روح البيت. مرحبا بكم في فيديو جديد من قلب الدار. ان شاء الله اليوم رايحين نديروا مع بعض واحد العادة نبغوها كامل، هذه العادة اللي هي عوله الطوماطيش. رايحين نشوفوا مع بعض كيفاه نخدموها، كيفاه ندسوها، هكا نكونوا واجدين طول العام، خاصة في الشتاء وبالاخص في شهر رمضان. على بالنا بلي رايحة تكون غالية بزاف، قلت لكم في شهر رمضان تكون غالية بزاف، هكا نوفروا ونقتصدوا ونسهلوا على رواحنا. في رمضان نحتاجوها في الشرابي، نحتاجوها في بزاف صوالح. bon، اول حاجة رايحين نديروها هي نختاروا الطوماطيش. الطوماطيش اللي نختاروها لازم تكون حمراء طايبه مليح، ما تكونش مضروبة، ما تكونش يعني صفرة في جهة. نغسلوها مليح بالماء والخل، نصفوها ونقطعوها. نقطعوا طوماطيش ونحطوها في طنجره. انا عندي كوكوطه كبيرة حطيتها في الكوكوطه وما درت لها ولا قطرة تاع ماء، جغمه تاع ماء ما درتها لهاش. درت لها غير شوية تاع ملح. كاين اللي يبغي ينكهها بالثوم والبصل والرند نا. انا حقيقة نطيبها هكذا بالملح فقط، ومن بعدها كي نبغي نستعملها نصيبها نزيد نداويها. بعد ما طابت لي طوماطيش، انا في الحق ما ماشي الوقت اللي طابت فيه رحت خدمتها، لا، باتت لي، خليتها باتت، دخلتها كي بردت كامل دخلتها الفريجيدار. الغدوه من ذاك رحت خدمت حتى العشية كي دخلت للدار وجدتها. هي نحكم ال hachoir، ما عنديش ال bras mixeur، نحكم ال hachoir نبدا ندير فيه غير بشوية ونطحن. انا ندير في les gobelets، ندير في les gobelets، ندير في les moules تاع السيليكون. l'essentiel نهون على روحي، يعني ما نقيدش روحي بحاجة واحدة ولا نكلف روحي. انا déjà في هذه الطريقة لهنايا ولا هذه العملية اللي راني ندير فيها بنقتصد، يعني انا نقتصد على روحي. شوفوا لهنا طحنتها وما نصفيهاش، نخليها هكذاك. طحنتها نعمرها في les gobelets هكذا، ما نعمرش ال gobelet كامل، نخلي شوية برك، نعمرها مليح، نعمرها في ال gobelet ونديرها تجمد في ال congélateur. ومن بعدها كاين des fois كي نخدم quantité كبيرة ويكملوا لي هذو الكيسان jetables، واش ندير؟ نروح نحكم الموس، نفوتو غير tout هكا على صاير داير على ال gobelet هذاك، والطوماطيش تكون جامدة نحيها بالعقل، نستحفظ على هذاك ال gobelet ونعاود نخدم به. وهذيك اللي نحيتها نديرها في sachet تاع ال congélation، وعادي نعاود نستعملهم normal، يعني ما عنديش مشكل. المهم انا نستحفظ على جيبي، نعمرهم كامل. انا كيفاه ندير؟ انا ما نشريش طوماطيش مرة واحدة ونخدمها، نخاف تغلبني. كل مرة كي نجيبو كي يجيب لي الزوج طوماطيش، نحي 4 حبات 5 حبات غير قسمه نحتاج هذو كل يومين، نديرها في الفريجيدار والباقي نخدمها. شوفوا لهنا هاني وريت لكم كيفاه هذا نحيته. شوفوا كيف نفوتوا راس تاع الموس برك هكذا غير بالاقل على باه ال gobelet ما يفسدلناش، ونطبعوها من تحت وحنايا خلاص فريناها وسينا يعني صبنا كاس تاع jetable واحد اخر خدمنا فيه، نخدمو فيه هكذا. قلت لكم نعاودو نستعملوه normal، رانا في دويرتنا حد ما شافنا. صراحة انا ضد هذيك الفخفخه وهذيك لهنا راكم تشوفوا. كما دائما نقولوا المونه ماشي تعب، هي حقيقة المونه حب وحنين. كل واحد فينا راه يخدم كل واحد فينا راه يخدم في هذو الصوالح، يخدم فيها لولادو لدارو، يعني نخدموها بحب وشغف. في التالي بقى لي نقول لكم غير بقاو على خير، تهلاو في رواحتكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. ربي يرزقكم راحة البال والبركة في الرزق ان شاء الله يا ربي.